السلام عليكم الاخوان. شتي هذا الفيديو هذا، سمعوني مزيان. غادي نقرا التعاليق ديالكم كاملين ان شاء الله، وغادي تقولوا لي واش فهمتوا ولا ما فهمتوش. دابا الا كتلاحظوا الطوموبيل ها هي، جبت واحد الطريق هي مزيره شي شويه. الا كتلاحظوا كاينه واحد تقريبا واحد المترو، مترو ونص ديال الطريق. غنوريكم كيفاش ان الانسان ندير حديثو مغزل حسن حسن. انا كنبغي الفيديوهات كنهضر بالزربه، عرفتوا علاش الاخوان؟ باش الفيديو ما يكونش طويل وما يكونش ممل، وسمحوا لي على ديك الزربه، راه هذا هو الاسلوب ديالي ديال الشرح. غادي نوريكم كيفاش انكم ديروا هكا. بلاتي نديماري الطوموبيل. ها voilà، غادي نخلي الباب انا محلول ولا نسدو؟ بلاتي سدو باش نوريكم واحد الطريقة مزيانه. دابا انا في مثلا كنت غادي في واحد الطريق وغلطت وبغيت انني نرجع، وهذه راه كيحتاجوها الناس كذلك اللي مقبلين على الامتحان، راه ضروري ما ديروا demi-tour يعني نصف دوره. اشنو خصنا نديرو ملي غادي تكون première؟ تحيد ال frein ديال اليد. اشنو خصنا نديرو؟ اول حاجة كندورو الروايد اليسر. الا كتلاحظوا انت الروايد دايرين اليسر، غنديرو ال signal، وفي نفس الوقت كنتابعوا ولاد المراية عندك يجي شي واحد باش نقيسوه. انا بلاصة خاوية، ولكن نتوما ممكن تجيكم الحالة انكم ديروا demi-tour في البلاصة اللي هي عامرة. غادي نزيدوا للقدام، so انا راه عندي demi-tour في الطريق اللي هي مزيره. غادي نزيدوا للقدام مزيان هكا هكا، شفتوها؟ هنا شنو خصنا نديرو؟ هذه هي النقطة اللي هي ما كايناش عند المبتدئ، هي ملي توقف دور المقواد كامل وعاود اليمين، وكدير marche arrière هكا، دير marche arrière وترجع للور. ولكن ملي تكونوا راجعين للور، ماشي الراس ديالي هكا والطوموبيل راجعه للور، خصنا نكونوا راجعين للور والمرايه ديالنا نلاحظوها باش ملي تقرب ديك الرويضه انها تهبط كنوقفوا بحال هكا. عاود شنو خصنا نديرو؟ عاود ندوروا اليسار، عقلوا على المراحل، ندوروا اليسار عاود كلشي ونعدلو première ونزيدو القدام هكا، شفتوها؟ عاود ندوروا اليمين. انا علاش جيت للبلاصه اللي هي مزيره؟ باش نوريكم الطريقة كيفاش كندور اليمين. ندير marche arrière، ها هي ندور اليمين وندير marche arrière ونشوف المراية ديالي هكا. عاود ندور اليسار وندير première ونمشي لقدام، شتي؟ عاود ندور اليمين هكا، كلشي دوروا كلشي ودير marche arrière هكا، marche arrière، ها ايوا. عاودوا ندور كذلك اليسار ونعدل première بحال هكا. الا كانت دايزه الطوموبيل كنكمل نمشي، ما كانش دايزه عاود نفس الحالة. دابا انا كنلاحظها بان راه ما غاديش تدوز، غادي نقلب كلشي عاود اليمين ونرجعوا marche arrière بحال هكا. دابا غتكون الطوموبيل كافيه انها تدور. ها انتم شوف، ها هي دارت. هذه هي demi-tour الاخوان. demi-tour شنو هو الدور ديالها؟ يعني كيفاش نتحكموا في demi-tour؟ هو انكم كدوروا المقود boîte à vitesses. بحال دابا مثلا غندوروا اليسار كلشي نديرو première، غندوروا اليمين عاود كلشي ونديرو marche arrière. ملي تبغي تزيد القدام دور كلشي اليسار وزيد القدام، ملي تبغي ترجع للور دور كلشي اليمين ورجع للور، وكتكون انك سيطرتي على نصف دوره. كاين بعض المرات كنمشيو في واحد الزنقة اللي هي ما كتخرجش، خصنا نديرو demi-tour او لا نرجعوا للخلف، ولكن من الاحسن نديرو نصف دوره. وبزاف ديال المبتدئين ما كيعرفوش يديروا نصف دوره، كيتلفوا ما بين المقواد واش يدوروه اليمين واش اليسار، امتى يديروا marche arrière. هذه طريقه بسيطة، وانا بالعاني جيت لهاد الطريق اللي هي مضيقه باش نصف دوره او لا demi-tour نديرها بالتكرار بزاف. علاش؟ حيت مزيره طريق. كون كانت الطريق واسعة غادي غير نمشي للقدام نرجع للور وندير première ونمشي بحالتي، ولكن هنا بما ان الطريق مضيقه احتاجيت انني نبقى غادي لقدام ونرجع للور، غادي لقدام ونرجع للور حتى كنفك راسي وندير demi-tour. تبارك الله عليكم وبالتوفيق ان شاء الله للجميع.